السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يسعد مساكم جميعا. اليوم أمطار الرياض ما شاء الله، أمطار خير وبركة. الساعة الحين الساعة 7، احنا على الدائري الغربي، بروق ورعود وأمطار ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافعا ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافعا يا رب. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شوفوا البروق ما شاء الله. هين تحت الكوبري، لكن شوف كمية الأمطار بعد ما نطلع من الكوبري، تشوفون ما شاء الله تبارك الله. شوف المطر الحين ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. أمطار وفوق ما شاء الله. نصيف النافع يا رب. لا. اللهم اجعلها صار خير وبركة. شوف الأمطار كيف في الرياض ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعلها صار خير وبركة. عليكم السلام يا ابو تميم. ما شاء الله تبارك الله. داير غربي كيف تكثر الحوادث الحين، الله يستر. أول ما يطلع واحد إلا صاحب حاجة، زحمة وعالم ومطار كله يعني. ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعلها أمطار خير وبركة يا رب. أذكر حنا في الدائري الغربي في الرياض، أنا نسكر المساحات شوي عشان نزعجها. ما شاء الله أمطار وطرق ورعود يا شاء الله. اللهم صيبا نافعا. زحمة كأني سمعت. شوف البرق كيف ما شاء الله تبارك الله. ورعود، نسمع صوت رعد الحين. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعلها صار خير وبركة يا رب.